مساء الخير على الجميع. النهاردة أقدم لكم الجزء الثالث من القصة، ونستكمل قصة صديقتنا رندا من مصر، وهي تحكي ما حدث لها وما تعرضت لها بعد أن قرأت في الكتاب الغريب، وكيف غير حياتها وجعلت جوة الظلام تطاردها وتردها. أقدم لكم الجزء الثالث في القصة. اليوم ده بعد العصر، الشيخ اللي بيحفظ أخويا القرآن جه البيت عندنا، وسمعت صوت القرآن. دخلت عليهم وضربت الشيخ بقوة، واسمه الشيخ شريف. معرفش انا اتجننت ولا ايه. محدش كان مصدق اللي عملته. الشيخ مسكني، واخويا وبابا وامي مسكوني جامد، والشيخ قعد يقرا ليا القرآن، بس كانوا مش قادرين عليا. بعد كده هديت واعتذرت للشيخ ان معرفش عملت كده ازاي. محدش كان يعرف ان الكتاب معايا. بعد كده كان صوتي بيتغير لكذا صوت. الوقت ده كنت بسمع صوت طفل صغير بيعيط كتير، وبعدها بيضحك لوحده، وبعدين لقيته قاعد على الكرسي. قلت لماما، ما صدقتنيش، وقالت لي انت عايزة تهربي من شغل البيت اليوم ده بقى بالليل والدنيا ضلمة. كنت قاعدة لوحدي، طلعت الكتاب أكمل قرايته، وأنا بقرا لقيت حد بيلمس إيدي. حسيت بخوف، لأن ما كانش في حد معايا غير الكشاف في إيدي علشان أقرا. أصل ما كنتش عاوز أنور النور علشان بابا ما يصحاش ويحس بيا ويشوفني ويزعق. أنا كنت هموت من الرعب. خفت أتحرك من مكاني لحد ما نمت، وصحيت على صوت أختي الصغيرة وهي بتقول لي إيه الكتاب ده يا رندا. لقيتها خايفة مني وبتقول لي برعب، انت بتبصيلي كده ليه؟ أنا خايفة. قلت لها بتعجب، ببصلك ازاي يا تافهة؟ وبعدين قلت جملة غريبة. أختي خافت مني، وأنا قعدت أقول لها بصوت غريب، شايفة ايدي شفافة ازاي؟ ها شايفة؟ ورحت مصرخة في وشها مرة واحدة، وقلت لها امشي من هنا دلوقتي أحسن لك. أختي كانت خايفة مني ومن طريقتي. ماما لاحظت إني اتغيرت أوي. ما كنتش أتكلم معاهم، وبقيت أقعد لوحدي كتير وبتكلم مع ناس مش موجودة. كنت غريبة ومرعبة الفترة دي، وكنت بفسر أحلامهم بطريقة غريبة. كل اللي بقوله بيحصل بالظبط، وكان كله بيسألني عن تفسير حلمه. والجديد عليهم إني كنت بقول لهم كمان اللي هيحصل معاهم بالظبط في اليوم ده، ومشاكلهم وتفاصيلهم. محدش يعرف أصلا، كأنه فعلا بيخافوا مني. أمي خافت عليا وأخدتني لشيخ في فيصل اسمه الشيخ إسلام. رحت معاه، وكان شكل عينيا يخوف، وحط على وداني سماعات وقال لي اسمعي القرآن وقولي لي اللي بيحصل لك. قعدت أضحك بصوت رهيب، وكان في طفل بيضحك وبيلعب في كل حاجة حواليه. عن الشيخ إسلام قلت له ولا أي حاجة. قال لي طب قولي لي ايه اللي انت شايفاه جنبي؟ قلت له 2 ماسكين سيف مكتوب عليه لا اله الا الله. ولما قلت كده رفض حالتي خالص، وطردنا انا وامي ورجع لنا الفلوس. امي برضو ما يأستش، راحت عند شيخ اسمها منى، شابة صغيرة، بس قالت لي تعالي هعمل لك حجاب والكلام ده. وحطت ورقة وقعدت عليها، وسمعت طقطقة القلم وهو بيتكتب، ولقيتها بتبوظ باللبن وحاجات غريبة. قلت لماما يلا يا ماما نروح، الست دي اخرها الحركتين دول وبس. أمي خافت اكتر. اخويا في جامعة الازهر اسم تاريخ وحضارة، وكان بيتكلم مع زميله عن حالته والحاجات اللي بتحصل. وسمع شيخ اسمه الشيخ هشام، قال له ممكن تحكي لي الحكاية من الأول، واوصف أختك حجمها عامل ازاي وصوتها بيتحول لكام صوت. أخويا ما كانش فاهم ليه الشيخ بيسأل الأسئلة دي كلها. في الحقيقة الشيخ قال له أنا هاجي أزوركم. أخويا قال له اتفضل حضرتك شيخنا ومعلمنا. وبعد أسبوع الشيخ هشام جه يزورنا، ومعاه شيخ تاني من جامعة الأزهر.
وقال له ممكن تحكي لنا الحكاية من الأول. رحت للشيخ وحكيت كل اللي حصل واللي بشوفه وبسمعه، وذكرت اسم الكتاب. ولما قلت اسم الكتاب الشيخ التاني وقف وقال لي: انت قريت الكتاب ده كله ولا ايه؟ انت محتاج علاج بسرعة. انا استغربت، قلت له: علاج ليه وانا تعبانة يا شيخ؟ انا كويسة، بس بشوف حاجات غريبة وبسمع اصوات غريبة. الشيخ قال لي: هات الكتاب ده لانه ما ينفعش يقعد معاك اكتر من كده. وخده فعلا معاه، وهو ماشي قال لي: قريته كله ولا جزء؟ والكتاب ده بتاع مين؟ قلت له: ده بتاع دكتورة وعمل حادثة ومات، والكتاب ده كان في عربيته مع مجموعة كتب، ودوه العيادة ومراته كانت عاوزة تتخلص من الكتب والعيادة. الشيخ قال لي: وما لقيتيش إلا الكتاب ده وتاخديه؟ وهو بيكلمني وشي كان بيحمر وجسمي درجة حرارته بترتفع لوحده وحاسة بسخونية شديدة. كده أنا خلصت الجزء التالت من القصة. لو حابين أكمل الجزء الرابع والأخير ياريت تسيبولي في التعليق. سلام.